هل قمت بالحفر في حديقتك لتجد ماسة يقدر ثمنها ب10,000 دولار؟ ولا أنا. وبينما يقل احتمال حدوث ذلك للإنسان في العادة، فقد حدث بالفعل. فيما يلي ماس وجواهر واكتشاف تاريخي سيصيبك بالدهشة. انضموا إلينا بينما نلقي نظرة على أثمن الجواهر التي تم اكتشافها. جوهرة ثمينة أم مثقلة للورق؟ تخيل أنك ذهبت إلى بازار ورأيت رزمة أوراق نقدية تستخدم كمثقلة ورق. يبدو ذلك سخيفا بالفعل، لكن ذلك شبيه لما حدث مع تاجر المعادن مورغان، فقد حضر معرضا في إيطاليا للجواهر والمعادن الثمينة، عندما اقترب من طاولة عليها صخرة جميلة لونها برتقالي مائل للزهري، وكانت تستعمل كمثقلة ورق، مفتونا بحجمها وجمالها. سأل عن السعر ليجاوبه صاحبها بأنها ليست للبيع، فقد كانت تثبت أوراق صاحب الطاولة. عندها عرض مثقلة ورق صخرية أخرى بالإضافة إلى سعر المثقلة، فوافق صاحبها على بيعها، وأراهن على أنه يتمنى الآن لو لم يفعل ذلك. بعد فحص الصخرة وجد أنها من نوع تريبلايت، وهو معدن نادر يوجد في أماكن قليلة حول العالم. لحسن حظ مورغان فإن جوهرته واحدة من الأندر في العالم، فالجواهر الأخرى من هذا النوع يميل لونها للبني، ونظرا لسهولة كسر هذا النوع من الأحجار فإنه يصعب صقله. لكن مورغان أرسل حجره إلى بانكوك ليتحول إلى جوهرة على شكل حبة الكمثرى، وجوهرة دائرية، وعدة جواهر أصغر حجما، وتم التبرع ببعضها لجامعة أريزونا ليتم فحصها هناك. قطع من الماس الخام. أثناء الحفر في منجم للماس في روسيا، اكتشف العمال صخرة تحمل صفتين غير اعتياديتين: مسحة من اللون الأخضر والأحمر، وحوالي 30,000 ماسة صغيرة. بما أن الماسات كانت صغيرة جدا، فلم يكن بالإمكان تحويلها إلى جواهر، لكن قد يقوم الفريق بالتبرع بها للعلم ليروا إن كان أحد العلماء قادرا على تفسير كيفية تكونها. يعتقد علماء الجيولوجيا أن الماس يتكون في أعماق الأرض، ثم يتم حمله لنقوم باكتشافه بعد الثورانات البركانية، لكن معظم الصخور التي تحمل مع الماس تتحطم في رحلتها نحو سطح الأرض. ويقول علماء الجيولوجيا إن هذا الحجر الصغير استطاع النجاة من التحطم، وبعد مزيد من التحليل لهذه الأعجوبة أظهرت الصور الشعاعية أن الآلاف من هذه الماسات كانت مرتبطة معا داخل الصخرة، بالإضافة إلى العقيق الأحمر والزبرجد الأخضر. إذن انظر للأمر بهذه الطريقة: إن قررت الذهاب للتعدين بحثا عن الماس، فلا تتوقع العثور على إحدى هؤلاء، فمعظم مناجم الماس تحتوي على 1 إلى 6 قيراط لكل 1000 كيلوغرام، مما يجعل هذه الصخرة نادرة بالفعل. من يجد شيئا يحتفظ به. تحتوي الولايات المتحدة على بضع أماكن للتعدين، حيث يستطيع السياح والمنقبون الهواة أن يبحثوا عن الأحجار الكريمة، وهذا ما فعلته فتاة تدعى بوبي أوسكارسون. هذه الفتاة من ولاية كولورادو سافرت إلى أركنساس، حيث توجد إحدى أشهر الحدائق الوطنية الخاصة بالبحث عن الماس. كانت تبحث في حقل طيني عندما عثرت على ماسة يبلغ طولها سنتيمترين، أي ما يعادل 8.5 قيراط. يعتبر ما وجدته 5 أكبر ماسة وجدت في ذلك المكان بعد افتتاحه عام 1972، وقد أثبتت بالتأكيد أن الطرق الأكثر صعوبة هي أحيانا أكثرها جدوى. هي محظوظة لأنها وجدت الجوهرة في هذه الحديقة، فهي من الأماكن القليلة في العالم التي تتيح لك الاحتفاظ بما وجدته. تحويل الصخور إلى ثروة. إحدى عائلات الحفارين حولت هوايتها إلى عناوين أخبار مدهشة. نقلت عائلة آدمز هواية الحفر في الحديقة إلى البحث عن جواهر مثيرة وثمينة. تحولت الهواية بعد ذلك إلى عمل عندما قامت العائلة بتقاضي أجور مقابل السماح للعامة بالحفر في الحديقة في سبعينيات وثمانينيات القرن الماضي. أكمل آدمز تقاليد العائلة، لكن مثل الأجيال التي سبقته لم يجد أي شيء له قيمة حقيقية. وأخيرا وصل الحظ العاثر لهذه العائلة إلى النهاية في إحدى الأيام من شهر آب عام 2009. مستخدما أدواته، كان آدمز يحفر حوالي 14 قدما تحت السطح.
عندما عثر على ما ظنه زجاجة صودا بطعم الليمون، لكن اتضح أنها كانت قطعة زمرد تبلغ 310 قيراط، والتي أطلق عليها فيما بعد اسم إمبراطور كارولينا بعد أن تم تجذيبها إلى 64.8 قيراط. اعتبرت أكبر زمردة مصقولة ذات منشأ أمريكي. الشظايا المقصوصة من الزمردة بعد تجذيبها يبلغ ثمنها بين 10,000 إلى 15,000 دولار. اعتبرت تلك الزمردة المصقولة إحدى أثمن أحجار الزمرد في القارة الأمريكية، ما يعني أنها تساوي الآلاف إن لم تكن مئات الآلاف من الدولارات. وصل الأمر بالبعض إلى مقارنتها بزمردة كانت تعود إلى الإمبراطورة الروسية كاترين الثانية. بلغ سعر تلك الزمردة أكثر من 1.6 مليون دولار في إحدى المزادات. تعتبر هذه القصة إثباتاً لأهمية عدم التخلي عن تحقيق الأحلام، لأنك لا تعلم ما قد تجلبه لك في النهاية. انفجار تاريخي. مع أن جوهرتنا التالية ليست صانعة للثورة بسبب ندرتها، فإن اكتشافها النادر قاد إلى خلق مجال عمل ضخم في سوق الجواهر. تتمتع البراكين بسمعة سيئة نظراً للتدمير التي تتسبب به، لكن ثورانا بركانيا قاد إلى اكتشاف إحدى أجمل الجواهر في التاريخ. جبل سانت هيلينز في واشنطن كان يعتقد أن البركان تحته خامد، وهو مكان يجتمع فيه السياح والسكان المحليون للتمتع بجماله، لكن ربما عليك التفكير مرتين بشأن زيارة ذلك البركان الشهير، فما كان أعجوبة خامدة من أعاجيب الأرض أثبت أنه لم يكن خامدا في النهاية. في 18 من شهر أيار عام 1980 ثار بركان سانت هيلينز دافعا الدخان والرماد إلى ارتفاع 25 كيلومتر، وصنع حمما بركانية تبلغ حرارتها 760 درجة مئوية. للمساعدة على تصور هذا، فإن قوة هذا البركان كانت تعادل أكثر من 100 قنبلة نووية. بالطبع لا يمكنك الذهاب مباشرة إلى الأنقاض لتنظيفها، لذلك بعد بضعة أشهر تم إرسال فريق من إحدى الشركات لإنقاذ ما يمكن إنقاذه من معداتها المدمرة. بالصدفة قاموا بتسليط اللهب على الصخور والرماد، وعندها اكتشفوا أن ذلك ينتج أحجاراً كريمة شديدة الجمال شبيهة بالزجاج. رغم أنها تبدو شبيهة بالزمرد، فإن تركيبها الجزيئي يثبت عكس ذلك. ليس ذلك فقط، لكنها كانت أشد لمعاناً وصفاءً حتى من بعض أثمن أحجار الزمرد في السوق. عند إدراكهم أنه لا شيء يشبهها، أطلقوا عليها اسم هيلانايت، وهو اسم البركان الكبير الذي ساعد في إنتاجها. اليوم يتم بيع أحجار هيلانايت في جميع أنحاء العالم، وتعتبر من أشهر الأحجار الكريمة المستخدمة في صناعة الجواهر. لا نقول إننا نحب أن يثور بركان آخر، لكن إن حدث ذلك فقد ينتج عنه كم وافر من الجواهر الخضراء اللامعة. الماسة الذهبية. عام 1985 عثر عامل في أحد المناجم في جنوب أفريقيا على ماسة كبيرة ذهبية اللون بحجم 755 قيراط، وكانت إحدى أكبر الماسات التي تم اكتشافها. في البداية لم يكن جمالها ظاهراً، حتى أنه تمت تسميتها بالشيء البني. تم صقل الماسة على مدى سنتين داخل غرفة خاصة تحت الأرض بعيداً عن الذبذبات، لتكون عملية الصقل شديدة الدقة. عند اكتمال صقلها كانت تزن 545 قيراطاً، مما جعلها أكبر ماسة مصقولة في العالم. وعند ذلك تحولت إلى ماسة جميلة ذات لون بني مصفر. هذه الماسة موجودة حالياً في القصر الملكي التايلاندي كجزء من جواهر التاج، تم تقدير ثمنها بحوالي 8 ملايين دولار. أغلى وأكبر حجر أوبال. لأن حجر الأوبال يحتوي على ألوان الأحجار الكريمة الأخرى، فقد اعتبره الرومان الأثمن والأقوى. عام 1965 تم العثور على أكبر وأثمن حجر أوبال في جنوب أستراليا. تم اكتشافه على عمق 9 أمتار تحت سطح الأرض، وأطلق عليه اسم أوبال الأولمبياد الأسترالية، لأن الألعاب الأولمبية كانت في أستراليا ذلك الوقت. يبلغ وزنه 17,000 قيراط، وقدرت قيمته ب2.5 مليون دولار. أكبر لؤلؤة في العالم. اللؤلؤ هو النوع الوحيد من المجوهرات التي تنشأ في الحيوانات، وهو عبارة عن إفراز صلب كروي يتشكل داخل صدفة بعض أنواع الرخويات والمحار، ويصنف من الأحجار الكريمة. أما أكبر لؤلؤة في العالم
فقد عثر عليها صياد فلبيني ويبلغ وزنها 34 كيلوغرام، وتقدر قيمتها ب100 مليون دولار، ويصل طولها إلى 2.2 قدم. لكن الصياد احتفظ باللؤلؤة التي عثر عليها في منطقة نائية بجزيرة بالاوان في الفلبين تحت سريره 10 سنوات كاملة باعتبارها تميمة، على أمل أن تجلب له الحظ السعيد. اللؤلؤة النادرة التي عثر عليها داخل صدفة كان يمكن أن تظل تحت سرير الصياد لولا تعرض كوخه للاحتراق، ما أجبره على القيام بعملية تنظيف شاملة. سلم اللؤلؤة في النهاية إلى أحد مسؤولي السياحة في الجزيرة، حيث يخطط لإبقائها لتنشيط السياحة هناك. لم يعرف الصياد القيمة الحقيقية لهذه اللؤلؤة النادرة التي تفوق كثيرا ثاني أكبر لؤلؤة في العالم، والتي يبلغ وزنها 6.4 كيلوغرام، وتصل قيمتها إلى 35 مليون دولار. قال مسؤول السياحة في الجزيرة إن الصياد ألقى مرساة زورقه فانغرست في قاع البحر قرب صخرة في أثناء هبوب عاصفة، ولاحظ أن المرساة استقرت قرب صدفة كبيرة، فسبح لانتزاع المرساة وجلب معه تلك الصدفة ومضى بها إلى داره ليعثر داخلها على اللؤلؤة، وكان ذلك قبل عقد من الزمن. الجمال الكبير. بينما كانت آخر 8 كنوز تكلمنا عنها مثيرة للإعجاب، فقد أبقينا الأفضل للنهاية. في شهر تشرين أول من عام 2016 تم العثور على أكبر الاكتشافات في بورما. فريق من عمال المناجم الحكوميين في بورما كانوا يعملون في منجم في حالة حذر، وكانوا يفعلون ما يفعله عمال المناجم ببساطة: البحث عن الأحجار الكريمة الثمينة. وعند ذلك عثروا على صخرة عملاقة، والتي تبين أنها تزن حوالي 200 طن، وارتفاعها 4 أمتار وطولها 6 أمتار، وتتكون من نوع من الأحجار الكريمة يسمى اليشماك. تبين أن ثمن الصخرة حوالي 170 مليون دولار، وتم إرسالها إلى الصين التي سمتها حجر السماء ليتم تحويلها إلى جواهر وتماثيل. لا تنسى الاشتراك بقناة MO Channel. شكرا للمشاهدة.